ده ايه؟ ده صندل. صندل مين؟ صندل نزلت اشتريه في عز الحر وفي عز الصيام لقمر. انا طبعا يا اوسكار متعوده ان انا بجيب كل حاجتي في شهر رجب، وفعلا انا جبت كل حاجه في شهر رجب، بس كان ناقص انزل اجيب ايه؟ جبت القمر شبشبين وجبت لها كوتش وكان ناقص الصندل، ونزلت جبت لها الصندل ده يا اوسكار. جبت لها بقى ليه الصندل ده يا اوسكار؟ عشان النطع اللي عامل فيها راجل مش عايز يصرف على بنته، عشان النطع اللي ما عندوش دم مش عايز يجيب لها صندل ولا عايز يدي لها مصاريف، وبعد كده يرجع يقول لي ايه؟ انت هتظلميني وهترفعي قضيه عشان تاخدي فلوس لبنتك؟ انا هرفع قضيه عشان اخد فلوس بنتي، بس ده مش ظلم، عشان احنا كلمناك بالادب وقلنا لك ابعت مصاريف بنتك، قلت مش باعت لها حاجه، يبقى ما تزعلش بقى يا رجوله. لما ارفع قضيه واخد حقي.